لين هو يفتح الباب. هذا اقوم اشوف. من انت؟ ويا من بالبيت هنا انت؟ انا ويا ابويا بس. لا تقولين لاحد انا جيت. ايه بابا بابا بابا. ها بابا. حرامي واقف في الباب. حرامي؟ ايه. واقف يمك. ها بابا طالع عليه. ماكو شيء بابا، ماكو شيء. بس بنتي المفروض الباب من يندق ما حد يفتحه، خصوصا هيك وقت. تعرفين الحرامية شو يستغلون؟ يستغلون الوقت انه الانسان الصايم نايم وتعبان، حتى هم يجون يبوقون، هاي طريقتهم يعني. تمام؟ بس اللي معجبني بالموضوع الباب شلون انفتح ما اعرف. الباب انا قفله بابا، ايش عجب الباب انفتح شلون؟ بالساعة تبارك من اجت من الدوام، جوز عافيته مفتوح وراها. ها يعني قصدك البارحة من جيت من الدوام تركت الباب مفتوح وراها. هو هذا الغلط بابا، تاكدوا من البيبان، وهاي اتمنى كل العوائل تسد بيبانها، لانه برمضان كثرت عمليات السرقة. الحمد لله والشكر يا بابا، امشي نرجع ننام، والله الحافظ.